السلام عليكم شباب. عود اليوم طلعنا نتونس بمول ام نخيل، انا والضلع مالتي باهوز. تقول قلت عود ردنا نطلب قهوة وشباب وجايين، جينا للقهوة لقينا سبرسيس، هاي ما ادري شنو دواء ما ادري حبوب ب4.5 سبرسيسو. قلنا خلينا نعوفها، جينا عالدبل سبرسيسو واذا طلع ب5.5 دخيل الله وش هذا؟ ما ادري سبرسيسو، ما ادري دهن مال محرك، ما ادري مال ثلاجات. دقوا إيه؟ قلت ايه نوب. قلنا احنا ود الفقرة وعايشين بالفقره، عود قلنا نطلب شاي. شو هذا الشاي العراقي؟ الشاي العراقي ب3.5، هذا مالتنا ادري نشربه هو والبثل ينقرط ينوجه. النوب طفرنا على ارض باع، النوب على من جينا على عصائر، جينا على عصائر لكن العصير برتقال ب6.5، ادري هو والقشر ينوكل ينعصر بليد، اخذ كيلو لهلي، اول كيلو ب1400. اقول اليوم امرتكم مرد اليوم والساعة شوفي لك العباس، لكن هاي السبرسيزو وما ادري شنو. انه ها جينا هاي مو سومفي، شنو هاي سومفي؟ ها؟ سومفي سموذي. شنو هاي؟ سموذي. يعني شرفك سموذي ماكو؟ مانجو. حسبالي ماكو سموذي مانجو. تعال كذا شفنا سموثي فواكه وهاي شنو؟ يعني على خط الاستواء تشرب. دقوا قلت ايه نوب ردنا هنا نجي، قلنا خلينا نجيب لنا مية، عطشنا متنا من العطش. وين الماي؟ هاي بالماي. ها جينا على المشروبات مال ما ادري شنو، شراب اطفال مثلج. ادري لعيت وانا والله اشرب شراب اطفال. الصيدلية. مثل انا متزوج ومخلف 4. شراب اطفال. ادري يعني حفاظات مال اطفال جايبين. نوب الماء بلف، المي بلف، ادري مال زمزم. شوفي لك الحسين اليوم امريكا، اليوم ربع ما اعطيكم الزهرة. اقول ان شاء الله يطلع بيهم بهذا المول، ان شاء الله يطلع سبريسيزو او دبل سبريسيزو، او يطلع بيهم قهوة موكايا باليعبي مالهم، او يطلع قهوة موكا دارك. هاي والزهرة موكا دارك ما ادري شنو حسبان. انا كل ظني انا قلت هاي سيارة لو مفخخه لو جايبين. لا اله الله، منين اجيب اليعبه مالكم هسه؟ مشاريب style. انه بمشاريب style، هاي مال style، ما ادري فيها حمالات ما ادري فيونكا، هاي الاشراب جايب لي قراص وكافة، ادري بنطلون وعلي. هاي المشاريب style. اسمع شوف المشاريب شني؟ شاي لاتية. انا من قال لي شاي لاتية انا حسبالي قلت لك ابن الخوش ناس، لا تفتح. انه جايبين لنا مشروب غازي ب1500. شو يطلع هذا؟ شو يطلع المشروب؟ شو هو كله نفس الغازات؟ خلاص ليش؟ انه هذا مول النخيل، والله راح اسميه مول السيسبان بعد من النخيل لحد لا. كله الاخضر. انه مو هنا بعد تشوفي له كله. انه هاي قهوة ان style ايطالية. انا شاي البطة ما اشرب اصلا. ان شاء الله يطلع بيكم قهوة موكايا وكراميل، ويطلع بيهم جوز الهند واللوز والفرزدق. والنوب نوب هذا شنو هاي؟ كريب عسل فواكه. كريب والله. كريبي والله. كريب عسل. خاف لكم ولا قل لا حد يجي شفيله كذا حسين امر دمري دقونا. ان شاء الله يطلع بيكم كوكايا.